في هذا اليوم انه نحتفي بهويتنا السودانيه اللي بتعبر عننا وعن مختلف اجناسنا واعراقنا، لكن احنا كلنا في النهايه وزي شعارنا بلد في شاشه. ناتاليا، انا سعيده اول حاجه بوجودك معانا وصباح الخير. صباح الخير عليكم وبصبح على كل المشاهدين. مبسوطه جدا اني اكون ضيفه على صباحات سودانيه. ناتاليا فايزه بلقب ملكه جمال جبال النوبه في مهرجان جبال النوبه الثقافي، وده يعني اذا دل يدل على انه المناطق في السودان باختلافها ناتاليا بتهتم بالتراث وبتهتم بانه برضه يكون في جوائز ومهرجانات. كلمينا عن المشاركه حقك. اولا شيء المهرجان هو بيتعمل سنويا، بنحاول نعرض فيه ثقافاتنا للسودان كعامه، بس الحاجه الاساسيه عايزين نظهر انه السودان فيه تنوع ثقافيا، اديان، كل الثقافات. الهدف كان من المسابقه انه انا اقدر اعكس الجمال الطبيعي، لانه في الوقت الحالي بقت بتخش علينا دخائل كثيره، الناس بقت ما يعني بقى ما في تمسك بالهويه، بقى ما في قناعه، بقى في عدم ثقه بالنفس. فالمسابقه كنا احنا 25 متسابقه. الهدف كان من المسابقه انه نقدر نعكس جمالنا الطبيعي، واكون متزينه بالسكسك والزي النوبي الافريقي السوداني الاصيل، وفي نفس الوقت اكون عندي رساله حابه اقدمها للمجتمع. انا كانت رسالتي بحارب الكريمات، ودائما عندي مقوله بقول انه الجمال عمره ما كان لون ابيض ولا شعر طويل، الجمال فن، الجمال قناعه، الجمال سلوك، الجمال ادب، الجمال انه انا اكون سبب محبه وسعاده للاخرين، انه انا اقدر ازرع ولو حتى شيء بسيط للاخرين اللي حواليني. يا سلام، ده مفهوم جميل جدا ناتاليا للجمال. طيب شنو خلاكي تحسي انه الجمال الطبيعي واحده من الحاجات اللي لازم تتمسكي بها، زي ما قلتي انت في ظل ظروف بقت كثير من الناس بتحاول تغير في اشكالها وفي الوانها بالتحديد. بالضبط كده. حبك للونك الاسمر جا من وين؟ اكيد يعني في تاثير للبيئه عليكي خلاكي تحبي لونك وتحبي شكلك زي ما هو. طيب ايوه صح، يعني انا كمان منطقه جبال النوبه اي حاجه على الطبيعه. انا دائما بشوف انه ما في سبب يخليني اغير لوني، لانه اذا كان انت او انا كلنا قنوعين انه ربنا خلق اي زول لهدف. انا دائما بقول انه ما في زول جاب بالصدفه، انت من خلال لونك، من خلال برنامجك بتعكسي رساله، انا من خلال لوني ومن خلال منطقتي برضه بعكس رساله. فالاعتزاز بالهويه بتحتاج انه انا لما فزت ما بس انا براي، بالعكس انا براهن من اجل شعبي كامل، من اجل امه كامله، ما بس لنفسي. فدائما انه الحاجه الحلوه من الفوز انه انا اقدر اقدم حاجه للمجتمع اللي انا جاي منه، واقدر اقول لهم انه احنا لسه على خير، مع انه الصعاب الحاصله والجوطه الحاصله وكلنا عارفين، بس لسه انا نديم امل انه الجاي اكيد احسن واحلى. ان شاء الله ناتاليا الجاي يكون احسن. والجدير بالذكر انه ناتاليا فايزه بلقب ملكه جبال النوبه سنتين على التوالي، عام 2014 و2015. المسابقه الان في 2016 ما زالت قائمه، ولكن لم يتم اختيار فائزه، وانا اتنبأ انه برضه حتفوز ان شاء الله وتكون 3 سنين على التوالي. عندنا ماده معده من الكنترول، خلينا نمشي نتابعها ونرجع. First of all, as you can see nowadays, the girls trying to change their color, bleaching their color to be white. But I'll always keep telling them that beauty is not about changing the color. Beauty is about believing in yourself that you are beautiful and that God created each and every one of us for a reason. If you are black or if you are white, you have a reason and you have a purpose that you need to do it. جمال النفس، جمال أدب، احترام الآخر. بالنسبة لي هي جمال القلب ما وش بس، والجمال الطبيعي في الدنيا. يعني الزول له natural beauty is okay, and it's the way how you make yourself beauty and the confidence you have to yourself. That's it. الجمال بالنسبة لي هو أخلاق، سلوك، ثقة بالنفس، إنك تكون واثق من نفسك أو راضي بحاجاتك بجمالك اللي الله خلقه. دائما أنا أكون عندي قناعة بالحاجة اللي أنا بعملها، وأكيد كون إن أنا أكون واثقة بنفسي وقناعة أكيد العالم ممكن يتقبلني بصورة كويسة. كل ما كنت أنا قوية العالم بتقبلني بصورة أقوى. بس لأنه دائما كأنا من مجتمع جبال النوبة دائما بحس، أو من أي مجتمع تاني بقول إنه خليكي عارفة إنه بيكون في ناس كثيرة متكلة عليكي، إنه من خلال زول واحد ممكن تغيري فكرة، ممكن تغيري رؤية، ممكن تكوني مبدعة في حاجة معينة. إحنا جميلين بحياتنا بدون ما نغير أي شيء. لازم نتقبل الحاجة ده ولازم ما نتغير عشان we as human beings we are the one who create things is bad or not beautiful. Because beauty to me is about the calmness and the inner beauty, and it's about
just believing deep inside your heart that you have a reason that you're here. I'm beautiful because أنا سودانية، نوباوية أفريقية أصيلة، ما غيرت لوني ولا شكلي، هو بالطبيعة اللي خلقني بها ربنا، وبعتز جدا جدا بشكلي اللي ربنا خلقني بيه. I'm beautiful because I have confidence of myself and I'm naturally, so I don't add anything on top of my beauty. Black is beautiful. حلو شديد انه الانسان يكون مقتنع بجماله الرباني ولدوله ورب العالمين، ويكون عنده ثقه كبيره في نفسه زي كل المتحدثات اللي كانوا معنا من خلال هذه المحطه. ناتاليا من جديد برجع لك وسعيده من جديد بابتسامتك الحلوه دي معنا من صباحات سودانيه. كان عندك مشاركه في تيدكس ناتاليا، خلينا ناخذ فكره عنها ونعرف كمان المشاهد. تيدكس، الفكره من تيدكس انه كنا محتفلين بالتنوع في السودان. انا كنت بتكلم عن انه الجمال داخلنا، كانت الموضوع بتاعنا الجمال داخلنا، يا الكونسبت بتاعت الموضوع. الهدف كان من تيدكس انه عايزين نعكس صورة السودان للعالم كله، لانه تيدكس هو توك انترناشونالي، يعني حاجه عالميا. قدرت من خلالها اقدر اعكس انه احنا عايزين شنو، من خلال المهرجانات اللي بنعملها، من خلال مسابقه الجمال، من خلال اي حاجه احنا مجتمع جبال النوبه بنقوم به او بنعمل به، وعايزين نعكس حاجه. وكانت تجربه حلوه شديد، لانه المجتمع اللي كان داخل الايفنت والمجتمع الخارجي قدر يتقبل الحكايه بصوره اوسع، وقدر تعرف انه احنا فعلا عندنا هويه وعندنا اصاله وعندنا ثقافه وعندنا تراث وعندنا حاجه فعلا بنناهض من اجلها، ما بس احتفال ورقيص، لا، لكن من خلال اي حاجه بنعملها عندنا رساله بنحاول نوصلها للمجتمع اللي احنا. وحلو شديد انه زول يكون عنده رساله ناتاليا اكيد. نحن كمان عشان ندي المشاهد نظره اقرب لموضوع مشاركتك في تيدكس، احنا عندنا جزء من السبيتش اللي كنت عاملاه في تيدكس، خلونا نشوفه مع المشاهد ونرجع. أهم رسالة كنت بحب أوصلها للمجتمع إنه الجمال الطبيعي، الجمال الأسود السوداني. أنا ما عارفة أنتوا تفكيركم شنو عن الجمال، بس في رأيي الجمال صفة في أي زول، رغم إنه إحنا مختلفين ثقافيا دينيا، بس ألواننا بتحكي عن قصة، أسود أبيض أحمر whatever color بتحكي عن قصة. الجمال إنه أنا أثق إنه أنا جميلة، الجمال إنه أنا أقتنع إنه ربنا خلقني لي هدف، والجمال الحقيقي فكرة إنه أنا سودانية وكلنا سودانيين، ده في حد ذاته جمال، صح؟